شتي الاخوان في هذه البلاد هذه الا ما صدق لك والو، ما صدق لك والو، عرف الغلط ماشي منك. نعطيك مثال، داك مول كينتاكي كتقول لي انتم الKFC، داك خونا اللي اخترع الكينتاكي، كون كان مغربي ما كانش غيصدق ليه. دابا راه تبارك الله عنده 4000 محل في العالم. علاش؟ واش شوية دجاج دار ليه شوية خبز كريم في الجناب كتسموه نتوما هذاك chapelure لا ما عرفت شنو، وباعوا، شراو من عنده جيرانو، شراو من عنده المدينة اللي حداه، شرا من عنده ميريكان، شرا من عنده دابا العالم كامل. تصور معايا انت كون درتيها وسميتيه كينتاكي وبغيتي تبيعو، الغد لي في الصباح تلقى جارك دايرو حتى هو مسميه كينتاكو، جارك اللي en face معاك حتى هو غيديرو غيسميه كينتاكونتا، هذاك خونا اللي لاباس عليه في المعارف غيدير محل كبير ويجلجو غيسميه كونتا كينتاكونتا، وغيدير ليه الثمن كبير وغيبيع ويشري. واحد الشهر غيسد كلشي، ما غيصدق لك لا حتى لا جيرانك. بعد خينا مسكين في بوزكوره دار عنده واحد الايردو الزرقاء دار فيها بريصه ديال القهوة، المغرب كله دار بريصه القهوة. واحد مسكين ناد دار e-commerce بدا يبيع ويشري مسكين، العالم كامل. بغيتي دير الفيلا دير e-commerce.